ميديان بودكاست. ميديان بودكاست. تاريخ الحضارة البشرية مليء بالكثير من الحروب الدامية، حروب بعضها مرت دون كبير أثر، فيما بقيت أخرى شاهدة على جنون البشر. تخيل أن تتحرك الجيوش وتندلع المعارك ويموت آلاف الناس بسبب فطيرة خبز أو قطعة جبن أو حتى لأجل دلو ماء. للأسف كل هذا وغيره من أتفه الأسباب كان كافياً لاندلاع حرب، ولأن في كل حرب عبرة رحت أتعقبها. وهذا هو بودكاست حروب وعبر، معي أنا أسماء باشري. أحكي لكم اليوم عن قصة حرب دارت بين البشر والطيور. هذه الحرب تحولت إلى نكتة فيما بعد، سواء بسبب بدايتها وسببها الغريب، أو لكونها كانت شاهدة على فشل جيش مسلح بالقضاء على كائنات لا تملك أي قدرة للدفاع عن نفسها. هي حرب الإيمو، أو كما تعرف أيضا حرب الإيمو العظمى، وهي عبارة عن عملية عسكرية واسعة اندلعت في أستراليا في النصف الأول من القرن العشرين، وسميت بحرب الإيمو العظمى لأنها استهدفت بالتحديد طيور الإيمو. هذا الصنف من الطيور الذي يعيش بأستراليا يشبه النعامة إلى حد بعيد، يمتلك رقبة طويلة وجسما ضخما مع سيقان طويلة، لكن على عكس النعام فهي اجتماعية عادة وتسير في قطعان كبيرة للغاية. وفي حال دخلت هذه الطيور إلى مزرعة ما، فالأرجح أنها لن تترك أي محاصيل سليمة، ولا تغادرها حتى تدوس وتتغوط على كل شيء وتترك المزرعة مدمرة بشكل كامل. ومن هنا تبدأ قصة أغرب حرب. المكان غرب أستراليا، الزمن في أواخر العشرينيات من القرن الماضي، تحديداً بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى. أما الواقعة فهي يوم هزمت الطيور البشر. كانت هذه الحرب من الحروب الفريدة من نوعها في التاريخ. في السنوات التي أعقبت الحرب العالمية الأولى، كافحت الحكومة الأسترالية للعثور على أشياء يمكن لقدام المحاربين القيام بها عند عودتهم إلى الوطن. انتهت الحرب ووجد كثير من الجنود والعسكريين أنفسهم دون عمل، فقامت الحكومة الأسترالية بمنح كل واحد منهم قطعة أرض صالحة للزراعة من أجل العمل بها في أستراليا الغربية. لكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن. في تلك الفترة ضرب الكساد الكبير أروقة العالم جميعا دون استثناء، ولتشجيع المزارعين الأستراليين قامت الحكومة بزيادة محاصيلهم من القمح. لكن في عام 32 وألف كانت الأحوال قد ساءت إلى درجة كبيرة. كان المزارعون يستعدون لموسم الحصاد، وفي نفس الوقت يهددون الحكومة بعدم تسليم محاصيلهم من القمح، لأنها لم تستطع أن تفي بوعودها كاملة، بينما شهدت أسعار القمح آنذاك انخفاضا كبيرا. ولم يكن يعلم المزارعون أنه بينما هم يهددون الحكومة، كان هناك أكثر من 20,000 طير يهدد محاصيلهم الزراعية. كانت طيور الإيمو في ذلك الوقت تهاجر بشكل منتظم في موسم التكاثر من المناطق الأسترالية الداخلية إلى المناطق الساحلية. وبعد أن قام المزارعون بتطهير أرضهم وتحسينها وإعدادها للماشية وزراعتها، وجدت هذه الطيور في تلك المناطق مرتعا مناسبا وموطنا جيدا، وبدأت بغزو المناطق الزراعية. سببت هذه الطيور في تلك الفترة الكثير من الأضرار للمزارعين وأفسدت محاصيلهم، والأكثر من ذلك أحدثت فجوات في الأسوار حول المحاصيل، ما أدى إلى دخول الأرانب محدثة بدورها المزيد من المشاكل والأضرار. في تلك الفترة حاول المزارعون أن ينقلوا مشكلتهم مع الطيور التي تدمر محاصيلهم
إلى الحكومة، فأرسل وفد من الجنود القدماء للاجتماع مع وزير الدفاع آنذاك، فطلب الجنود استخدام المدافع الرشاشة لمعرفتهم بمدى فعاليتها في هكذا حالات للقضاء على ذلك الخطر وهذه الفوضى. مزودين بالمدافع الرشاشة التي كانت استخدمت في الحرب العالمية الأولى، بدأت العملية العسكرية من قبل الجيش الأسترالي ضد طيور الإيمو، فقام الجيش بنصب كمين لها لكنه لم يستطع التخلص منها. المهمة التي كان من المفترض أنها سهلة لم تكن كذلك على الإطلاق، حيث اتضح أن تلك الطيور لديها قدرة كبيرة على المقاومة وتمتاز بالمرونة الشديدة، فبالرغم من قيام الجنود بإطلاق عدد كبير من الطلقات عليها وإصابتها، إلا أنها تمكنت من مواصلة الركض، وفي كثير من الأحيان تمكنت من الإفلات من الجنود. استمرت هذه الحرب بين الجنود والطيور لمدة شهر تقريباً، حتى عجز الجيش الأسترالي في السيطرة على طيور الإيمو، وقرر الانسحاب من أرض المعركة، تاركاً المزارعين يواجهون خطر هذه الطيور لوحدهم. كانت هذه واحدة من أغرب الحروب، ولا يزال هناك المزيد. في العدد المقبل نكتشف معا قصة حرب نشبت بسبب دلو خشبي وغيرت تاريخ إيطاليا.